في يوم من الأيام كان هناك رجل عجوز، وكان لديه صديق جيد ومعروف عنه أنه حكيم. لحسن الحظ أو ربما لسوء الحظ، كان لديه أيضا زوجة شابة جميلة، وكان الرجل العجوز وزوجته الشابة قد أنجبا ابنا. أحب الرجل ابنه كثيرا. في أحدى الأيام ظن العجوز أنه لا يمكن الوثوق بزوجته الشابة الجميلة، وقال: عندما أموت أنا متأكد من أنها ستتزوج من رجل آخر، وسيهدران معا الثروة التي عملت بجد من أجلها، ولن يتبقى لابني شيء يرثه من والدته. لذا سأفعل شيئا لضمان ميراث لابني المستحق، سأدفن ثروتي لحمايتها له. ثم دعا خادمه المخلص، وأخذوا معا كل الثروة وذهبوا إلى أعماق الغابة ودفنوها. وقال: عزيزي الخادم، أعلم أنك مخلص. بعد أن أموت يجب أن تعطي هذا الكنز لابني، واحتفظ بهذا السر حتى ذلك الحين. عندما تعطيه الكنز انصحه باستخدامه بحكمة وسخاء. لم يمض وقت طويل توفي الرجل العجوز. بعد عدة سنوات أكمل ابنه تعليمه وعاد إلى المنزل ليأخذ مكانه كرئيس للأسرة. قالت والدته: أن ابني رجل مشبوه، لقد قام والدك بإخفاء ثروته. أنا متأكد من أن خادمه المخلص يعرف مكانها. يجب أن تطلب منه أن يريك ميراثك، ثم يمكنك الزواج وإعالة جميع أفراد الأسرة. فذهب الابن إلى الخادم وسأله إذا كان يعرف أين أخفى والده ثروته، فأخبره الخادم أن الكنز مدفون في الغابة، وأنه هو الوحيد الذي يعرف المكان المحدد. ثم كلاهما أخذوا سلة ومجرفة إلى الغابة. عندما وصلوا إلى المكان الذي دفن فيه الكنز، فجأة أصبح الخادم منتفخا بمدى أهميته، على الرغم من أنه كان مجرد خادم كانت لديه القدرة على أن يكون الوحيد الذي يعرف السر. فأصابه الغرور وظن أنه أفضل من الشمس، فقال: يا ابن الجارية، كيف ترث الكنز من الأب الصابر؟ لم يرد على الخادم الذي عانى من إساءة معاملته له، رغم أن ذلك حيره. بعد وقت قصير عادوا إلى المنزل خالي الوفاض، وتكرر هذا السلوك الغريب مرتين أخريين، حيث كان الابن يعتقد أن الميراث في المنزل، ويبدو أن الخادم على استعداد لكشف سر الكنز. ولكن عندما ذهبنا إلى الغابة حاملين السلة والمجرفة، كان الأمر كذلك، ولم يعد راغبا ومستعدا، وبدأ يتساءل لماذا يغير رأيه في كل مرة. قرر أن يأخذ هذا اللغز إلى صديق والده القديم الحكيم. ذهب إليه ووصف له ماذا حدث. قال الرجل الحكيم: اذهب مرة أخرى مع الخادم إلى الغابة، ولاحظ حيث يقف عندما يسيء إليك، وهو ما سيفعله بالتأكيد. ثم أرسله بعيدا قائلا: إنه ليس لديه الحق في التحدث معه بهذه الطريقة، اتركني، ثم احفر الأرض في تلك البقعة بالذات وستجد ميراثك. الخادم رجل ضعيف، لذلك عندما يقترب من القليل من قوته الصغيرة
يحولها إلى إساءة. اتبع الابن هذه النصيحة بكل تأكيد حتى وجد الكنز المدفون، وكما كان والده يأمل أن يستخدم الثروة بسخاء لصالح الكثيرين. ترى في الحياة وفي حياتك يقولون: أعط الرجل المال والسلطة ويمكنك الحكم على شخصيته. يقولون أننا متشابهون عندما نكون فقراء، ولكن بمجرد أن تصبح قوياً وغنياً ستكشف شخصيتك الحقيقية عن نفسها لنفسك وللعالم. تأكد من أنك الشخص الجيد، وأن قلبك طيب ويبتسم للعالم. حتى لو وصلت إلى منصب السلطة استخدمه بحكمة، ولا تنسى أبداً هذا القانون: كن جيداً مع العالم، والعالم سيكون جيداً بالنسبة لك.